برج الجدي، ابتديها لك ازاي ولا اقولها لك ازاي ولا اقول لك الحمد لله على السلامه من اي ناحيه؟ اخيرا بلوتو الكوكب الصغير اللي كان مسبب لك الازمات وكان مسبب لك الانفصالات وكان مسبب لك الخروج من بيتك وكان مسبب لك التعب وكان مسبب لك المرض وكان مسبب لك الفشل، كان مسبب لك حاجات كتير قوي قوي يا برج الجدي مريت بيها صعبه ما حدش يقدر يتخيلها. اخيرا عديت منها. انت حقيقي يعني انا مش عارفه اقول لك ايه. صلي ركعتين شكر الله يا برج الجدي، اخيرا الحمد لله على السلامه. بلوتو نهائيا بعيد عنك، حتى لو كان في شويه تراجعات هتحصل في منتصف العام لكن مش هتاثر عليك كتير، وان شاء الله باذن الله هيكون عام مليء بالخير وبالسعاده يا برج الجدي. حتى لو كان بلوتو انتقل لبيتك لبيتك الثاني، بيت المال، أنا مش حاسة إنه في مشاكل بالنسبة لك يا برج الجدي، بالعكس أنت عندك فرحة وعندك فرص جديدة وهم ونهاية لفترة توترات صعبة، وعندك سفر وعندك أقول لك إيه، خروج من حالات صعبة، عندك أيام إيجابية جميلة جدا جدا، علاقات عاطفية جديدة هتبتدي، فترات رومانسية رائعة هتعدي منها، انتهاء لقضايا هامة كانت بتبقى بالنسبة لك، كانت قضايا قانونية كانت صعبة بالنسبة لك يا برج الجدي بتنتهي، التخلص التام من علاقة هشة ومتعبة هتنتهي بالنسبة لك، انكشاف لأسرار بالنسبة لك يا برج الجدي، وانتصارات وتحديات جديدة بالنسبة لك وتحقيق لأهدافك اللي انت كان نفسك فيها. فترة رائعة يا برج الجدي، وبقول لك هتبتدي معاك من بداية العام. الشمس موجودة عندك، عطارد اللي هو للشر طارد موجود عندك، فشهر يناير يا برج الجدي هيكون شهر رائع بالنسبة لك. برج الجدي زحل الحوت هو بالنسبة لك داعم جدا جدا، لكن لما هينتقل إلى برج الحمل هيبقى عامل تربيع فلكي معاك، وهنا ممكن يقدم لك شوية مشاكل أو شوية إرهاق على مستوى العاطفة، على مستوى الأشخاص اللي هيكونوا موجودين حواليك، هينكشف لك ناس على حقيقتها، هتعرف ناس حقيقية هي كانت عاملة إزاي، هتقدر كمان الناس اللي كانت بتعاني من الطاقات السلبية عندكم فترة لانتهاء الطاقات السلبية هذا العام. أورانوس الثور، أورانوس موجود في برج الثور وبينتقل إلى برج الجوزاء بتاريخ 7/7، فطبعا طول وجوده في برج الثور هو داعم ليك، أما مع انتقاله لبرج الجوزاء بيكون معاكس شوية ليك لمشاريعك. عندك فرصة هائلة للاستثمار وللمشاريع، وعندك فرصة للشهرة، لو كنت إعلامي، لو كنت فنان، لو كنت مذيع، لو كنت بلوجر، لو كنت أي حاجة. برج الجدي عندك فرصة هائلة لتحقيق شهرة واسعة ونجومية لامعة. عندك اتفاقيات جديدة هتكون كلها في صالحك، وعندك استثمارات وانتشار هائل، وعندك كمان أقول لك إيه، مشترك جوزاء مش داعم قوي، يعني انت عندك جدي، دلو، حوت، حمل، ثور، جوزاء، بيتك السادس. طب بص بقى، المشتري هينتقل بتاريخ 10/6 لبرج السرطان. اولا انت شهر 3 شهر 3 الحوت، شمس الحوت بالنسبه لك هتكون داعمه جدا جدا. مجرد انتقال المشتري من برج الجوزاء في 10/6 ووجوده في برج السرطان بيتك السابع بالتحقيق الأمنيات، هو فرصة هائلة لتحقيق أمنياتك كلها المادية يا برج الجدي. السنة دي مش هقول لك سنة الثراء، مش هقول لك سنة الماديات الهائلة، لكن هقول لك سنة الستر، سنة الخروج من الديون، سنة سداد دين قوي كان عليك، سنة أقول لك إيه، النجاح، سنة تحقيق الأمنيات اللي أنت كنت محتاجها. من يوم تقريبا 24/6 الدنيا بتتغير معاك تماما. الدنيا هتدي لك حتة تانية، هتوديك في حتة تانية، هتخليك سعيد، هتخليك هادئ، هتخلي عندك فرصة لتحقيق الأمنيات. لكن هخلي بالي في الفترة من 10/6 لغاية يوم 24/6 فترة انتقال المشتري من الجوزاء للسرطان لغاية ما يستقر في برج السرطان. فترة صعبة عالميا، مش عندك انت وبس، عندك كمان ممكن يكون فيش بعض المشاكل في ديسمبر ويكون شهر ضعيف معاك. عندنا بعد كده أموال جيدة جدا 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 في نهاية 6 وفي بداية شهر 7 إن شاء الله بإذن الله. وعندك كمان فرصة إنك انت هيجيلك حاجة كده من الهوا، عقد أو استثمار أو مشروع انت ما كنتش حاطه في بالك هيوصلك. ما تسألنيش ازاي،
حاجه مش متوقعه، يعني حاجه جايه لك من ورا الخيال كده زي ما بيقولوا. نبتون موجود في برج الحوت، هينتقل من برج الحوت يروح لبرج الحمل بتاريخ 30/3، وده هيكون معاكس شويه ليك، انا اسفه، هيكون معاكس شويه ليك لغايه بدايه شهر اكتوبر. وعندنا كمان المريخ اللي موجود في برج السرطان، لما بيكون متراجع في برج السرطان طبعا مش هيكون داعم ليك، اما مع بدايه تقدمه لما هيكون في شهر 2 ان شاء الله متقدم لحد شهر 4 متقدم، هيدي لك تقدم ودعم وقوه وسفر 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 وفرصه للاستثمار الجديد والشهره ليك يا برج الجدي. برج الجدي اورانوس موجود عندك من يوم 7/7 ليوم 7/11، هيكون داعم جدا ليك في برج الثور. والمريخ زي ما بقول لك كده ممكن يكون معاكس ليك شويه، فخلي بالك من قراراتك، بلاش قرارات كبيره وبلاش قرارات مفاجاه، وبلاش ان انت تاخدك الجلاله وتبتدي تدخل في فتره عند او في فتره من الجدل او في فتره من المشاكل القانونيه. امشي زي ما القانون بيقول، امشي جنب الحيط زي ما بنقول في الفتره دي، بس فتره وجود المريخ وتراجعاته في برج السرطان او وجوده عموما في برج السرطان، بعدها بتراجعاته بس في برج السرطان، لكن بعدها بتبقى الدنيا هاديه معاك وتكون حلوه جدا جدا جدا. دخلة العام هتكون دخلة قوية وحلوة ورائعة، وهتبتدي تشوف يعني خير 2025 من بداية السنة من شهر يناير، وهتكون فترة أنا مش عارفة أقول لك قد إيه جمالها وقد إيه روعتها، إلا مع تراجع المريخ اللي ممكن يخلي الحاجة تتأجل شوية. سنة إيجابية، سنة عملاقة في تحقيق الأمنيات، سنة حلوة جدا جدا. مش هقول لك أنت ملك الأبراج، لكن هقول لك أنت من الأبراج اللي ليها حظوظ عالية جدا، خصوصا في النص الثاني من السنة. شهر 5 رائع بالنسبة لك، إبريل هيبقى صعب شوية. شمس الحمل عموما ما بتكونش داعمة بالنسبة لك جدا جدا. أنت طبعا أصلا بتسمع أقول لك إيه، شهر 9 وشهر 6 وشهر 9 وشهر 11 وشهر 3 وشهر 5 هيكونوا من الاشهر كويسه جدا جدا بالنسبه لك، اللي هتكون فيها مصالحات واشهر هادئه واشهر جميله جدا جدا. شهر 2 كمان هيكون كويس بالنسبه لك يا برج الجدي. شهر 7 هيكون شهر مميز، كل الاشهر عندك فيها حاجات هائله. شهر 7 بالذات هيكون شهر مميز جدا جدا بالنسبه لك. شهر 12 هيكون شهر صعب، حافظ على نفسك جدا جدا وخصوصا على امورك الصحيه يا برج الجدي. في شهر 12 قد تتعرض للمشاكل وقد تتعرض للازمات الصحيه المفاجئه. برج الجدي خير كتير جاي لك، استقبل العام بطاقة إيجابية، بطاقة هائلة، بطاقة من شراء منزل جديد، من طاقة من وجود حبيب جديد في حياتك. استقبل يلا الطاقات كلها، وأقول لك إيه، عام جميل، كل عام وإنت بخير. 2025 بداية للخير اللي جاي لك يا برج الجدي. برج الجدي أتمنى لك عام مليء بالسعادة وبالسرور وبالبهجة وبالفرحة. كان معاكم سارة فودة، خبيرة الفلك والطاقة والتاروت. سلام.